بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستكمل مع حضراتكم الجزء الخاص بالمسألة 10-1، الجزء الخاص بالبيرنج من كتاب بروفيسور ألان ويليامز LRFD-ASCE. بالنسبة للمعامل بتاع البيرنج والتير اوت، المعامل بتاع الفاي في حالة ال LRFD هو 75%، وفي حالة الأوميجا اللي هي 2 في حالة ال ASD مماثل للجزء الخاص بالشير. هنا الكود بيقسم إلى بيرنج وتير اوت. بيقول لك لو الديفورميشن اندر كونسيدريشن واخده في الاعتبار في الديزاين كونسيدريشن، يعني ديفورميشن بيساوي 25% انش، في الحالة دي يبقى الابر ليميت بتاعك بتاع البيرنج تحسبه 2.4 دي في تي اف التيميت. الدي اللي هو البولت دايمتر، والتي السماكه بتاعه اللوح اللي انت شغال عليه اللي بيحصل عنده بيرنج، والاف التيميت. يبقى دي تمثل الجزء الاكبر بتاعك في الكرايتيريا بتاعه البيرنج. لكن لو مش واخد الديفورميشن is not design consideration، بتبحبح ايدك شويه، يبقى الار نومينال بتساوي 3 دي تي اف التيميت، بتزود الابر ليميت على اساس ان الديفورميشن هتزيد شويه. بس في الحاله دي لما بتيجي بتحسب بتاخد الار نومينال بتاع التير اوت 1.5 ال سي تي اف التيميت. في جزء خاص باللونج سلوتد القيم بتاعته بتاعه البيرنج والتير اوت. دي هنا المسافة اللي هي النومينال دايمنشن، البولت بتزود عليه 1.16، وانت بتحسب ال سي بتعتبر ان البولت سايز زائد 1/16 انش، وهنا الاوفر سايز والشورت سلوت واللونج سلوت. ده نفس الجدول بس من البولت كونسل. المسافة السبيسنج اس الانترميديت يعني 2.32 اللي هي المينيمم سبيسنج، ما تقلش عن 2.3 تايمز، بريفرابل اللي هي 3 دي اللي هي المسافة اس. وال سي اللي هو المسافة دي however the clear distance between bolt holes or slots shall not be less than d، ما يقلش عن الدي. وهنا المينيمم ايدج ديستانس في حالة التلات ارباع يبقى المسافة المينيمم هنا 1 انش حسب الجدول جي 3-4. نستكمل بإذن الله. دلوقتي مين السؤال؟ مين عندنا التخانة اللي بيحصل عندها بيرنج؟ عندنا الزاويتين شغالين مع بعض وبليت منفصل، فلو حصل بيرنج يبقى مجموع مين التخانته أصغر، 3/4 ولا السميشن بتاع 7/16 بتاع الانجل ضرب 2، يبقى 7/16 يديني 14/16، وعندي البليت 3/4 يعني 12/16. مين الأصغر؟ البليت. يبقى البليت هو الليثر سيكنس اللي احنا هنبتدي نحسب عنده. الخطوات التقليدية بنبتدي نحسب الكلير ديستنس بتاع الإيدج اللي هو المسافة 2 بوصة ناقص نص الهول اللي هي 3/4 زائد 1/16 13/16 يبقى 1.59. وفي المقابل الانترنال كلير ديستانس بتساوي 3 بوصة ناقص الهول 1 ديامتر بتاع الهول يعني ناقص 13/16 2.1875. وانا اهو 1.59 2.1875 نكرر هنا وهنا وهنا، وده الإيدج بالنسبة لمين؟ للبليت. يبقى ده الجزء ده بتاع الزاوية مش هيبقى مهم قوي. ليه؟ لأن الكلام ده لو أنت هتحسب على الزاوية، فلو إحنا هنعتبر الجزء ده والجزء ده والجزء ده والجزء ده، خلينا نمسح الجزء ده. أنت دلوقتي الكرايتيريا بتاعك البولت بالنسبة للبليت الجاسيت بليت. كتبنا الحسابات السابقة 59.188 واستعرضنا ان المينيمم 1 انش، والبليت الجاسد بليت سواء كان هو ولا رجل الزاوية ب 36 حيث الاف التيميت ب 58. ادي عندي البولتات.
ده يعتبر بالنسبة للبليد ده هنا الإيدج، يبقى واحد إيدج اكسترنال ودول انترنال. ده انت بتشد كده، يبقى ده هيعمل بيرنج هنا وهنا وهنا وهنا، يبقى هنا نفس عدد البولتات. ما ينفعش ان انت تحسب كمان كده، لان كده يبقى معناها ان انت بتشد من الناحيه التانيه. يعني ايه؟ يبقى دايما السميشن هو للاربع بولت. الابر كرايتيريا 2.4 دي بولت 3/4 تي بليت اللي هو ال3/4 اللي انا بحسب عنده انش في 58 يديني 78.3. يبقى ناقص لنا نحسب اللي هو بتاع التيرنج 1.2 ال سي تي اف التيميت في حالة الاكسترنال، وفي حالة الانترميديت 1/2 ال بتاعته اللي هي 2.18 هنا 1.59 12 16 58. يعني ممكن تاخد ده تحسبه على المسافة 1.59 تضربه في المسافة الكبيرة 2.188 لأن نفس الضربيات. المهم القوة بتاعة الاكسترنال 83 كبس، والقوة هنا 114 21، وعندي الكرايتيريا ال 78، باخد المينيمم اللي هو 78 في 3/10. فكأن عندي 78 3/10 اكسترنال هنا، وبين الاثنين ادي واحد وادي الثاني وادي الثالث، يبقى السميشن يساوي 4 في 78 3/10 يساوي 313 2/10. باخده بضربه في المعامل الفاي اللي هو زي ما اتفقنا 75%، يديني ال ار اف دي 235. السؤال دلوقتي، هل في جداول اقدر اطلع منها قيمة البيرنج بالنسبة للانترميديت وبالنسبة للاكسترنال؟ في جدول زي الجدول بتاع الشير، في جدول اخر بالنسبة للبيرنج، وهذا الجدول هم عبارة عن جدولين، جدول فيهم للانترميديت ديستانس وجدول للاكسترنال ديستانس زي ما هنشوف مع حضراتكم. الجدول اللي اسمه تيبل 7/4 بيديك available bearing strength at bolt holes based on bolt spacing، بس ده كيبس بر انش، بيحسب لك للانش، وانت ترجع تضرب بعد كده. اولا بيحسب لك لبولت واحد، وبيحسب لك بر انش، هترجع تضرب في السماكه بتاعه البيرنج اللي انت بتحسب عنه. لكن في مجموعه من الرموز اللي هو الاس تي دي اللي هو الستاندرد هول، والاس اس ال بي شورت سلوتد، وفي حاجات تانية ايه موجوده في اسفل الجدول، وهذه المعامل الاسد ب2 والال ار في دي 75%. طب انا دلوقتي عندي السبيسنج، هو بيعتمد على السبيسنج مش كلير ديستانس. الجدول ده بتاع الانترميديت بولت سبيسنج لانه بيديك 2 و2 و3، الكلام ده مش ما ينفعش الا لو كان انترميديت زي ما اتفقنا. يبقى عندي البولت 3/4 وعندي المسافه 3 انش، هنلاقي انه عندك 2 اف التيميت. ايه الاف التيميت اللي هشتغل عليها؟ انا عندي البليت اللي هو الجسد بليت اي اس تي ام اي 36 حيث الاف التيميت 58، يبقى عندي هنا ال3 مع 58 امشي افقي وانزل من فوق بال3/4 يديني 78 و3/10. ده كيبس بر انش في حالة ال ار اف دي. اضرب في السماكة بتاع الجسد بليت 3/4، وعندي كام انتيريور زي ما اتفقنا هم 3، يبقى عندي 176 18. يسترعي انتباهنا ان ال 78 و3/10 دي هي الحسبة بتاعت ال 2.4 اللي احنا قلنا الكريتيريا بتاعتي، يبقى انا شغال صح. بس الجزء ده بالنسبة للانترميديت 176 18. بقى لي واحد اكسترنال في الجدول اللي بعديه اللي هو 7/5، نفس الكلام. عندي الايدج ديستانس من السنتر لاين للايدج كانت 2 بوصة، وعندي الاف التيميت 58 امشي كده واجي ال3/4 ال ار اف دي اديني 78 3/10. زي ما اتفقنا هنضرب في ال3/4 واضرب في واحد لانه ايدج واحد، ادي ال3/4 يديني 58 73، ده جاهز ال ار اف دي. اجمعه مع القيمة السابقة هيديني 234 او 235. الكلام بتاعنا مظبوط، ادي 235 اللي كنا حاسبينها قبل كده. يتبقى لنا ايه؟ ان احنا نشوف موضوع الاي اس دي. نفس الكلام اللي احنا حسبنا منه ال 214 دي تي بي اف التيميت، بس باخد الرقم اللي هو 313 2/10 بقسمه على الاوميجا اللي هي 2 هيديني 157 كيبس في حاله الاي اس دي.
طيب الخطوه اللي بعد كده، هل في الجدول نفسه؟ الجدول نفسه برجع له اللي هو 7 4 7 5، واخش على الجزء بتاع الاسد، ادي 3 انش على 58 امشي كده، بس بروح على النومينال بيرنج نومينال على الاوميجا بيديني 52.8. الكلام ده برضو زي ما اتفقنا كيبس بير انش، ارجع اضرب في 3/4 واضرب في كام بقى يا سيدي؟ انا لسه الجزء بتاع الانترميديت، لانه هنا 2 تلتين وهنا 3، يبقى هنا بيديني 117.45 من 100. تمام. وبعدين ارجع اضرب، اجيب الجزء بتاع الاكسترنال، اروح عند الديستانس 2 انش 58 امشي كده، واجي كده ادي 52.2 في 3/4، وعندي واحد اكسترنال يديني 39.15، والقيمة اللي فاتت 117 يديني 157. الكلام بتاعنا صح؟ ادي 157. تمام. يبقى الاثنين انطبقوا مع بعض. شيكت بالطريقة الحسابية وشيكت باستعمال الجدول، قيمتين انطبقوا. نهاية المسألة إن شاء الله بتقارن بين الشير وبين البيرنج وتشوف مين فيهم الكرايتيريا أو جاردنج فاكتور. أهو دي جدول قدام حضراتكم، أدي ال ار في دي. في حالة الشير ال ار في دي مديك 223 كبس، والأسد 149، وفي حالة البيرنج زي ما لسه مطلعينه 235 و157. مين أقل الأرقام؟ 223 وال 149 هم الجافرنينج فاكتور، باعتبارهم لوست. ليه الكلام ده؟ لان الحمل بتاعك لما بتبتدي بالزيرو وعبال ما تزود توصل لغايه 223 تبص تلاقي حصل شير في البولت قبل ما يحصل بيرنج، سواء كان تير اوت ولا بيرنج في الوسط. وبالتالي ده الكرايتيريا. كده يبقى وصلنا لنهايه هذه المساله. طبعا انا بكتب في كل ديسكريبشن اللينك بتاع بالنسبه للفيديوهات عشان حضراتكم تقدروا تنزلوا البي دي اف. حضراتكم بتتبعوا الرابط بيوصل بيقول لك جوه عند اللينك الفلاني، بتدوس عليه، وبعدين لما بتوصل تفتح الفتحه بتاع http://magidkamil.com، بتدوس على continue reading وبتبص تلاقي على المواضيع اللي انت عايز تنزل البي دي اف بتاعها. بتدوس على الموضوع، بتنزل الى اسفل، وبعدين بتلاقي الفيديو قدام حضرتك. هتلاقي بيقول لك كليك ذا باتون، هتلاقي زرار مكتوب عليه PDF 1 ولا PDF 2 حسب المكان، بتدوس عليه وتقدر ان انت تعمل داونلود للبي دي اف وليس للفيديو. يعني مش محتاج ان انت تنزل فيديو ما انت بتتفرج عليه في اليوتيوب، فتقدر تكون البي دي اف تحتفظ بيه. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.